قريبا الشارع د 12. الفصاله ديال الارض اخوتي العزاز هي هذه، ها الفصاله ديالها. شوف. السلام عليكم خوتي العزاز، اليوم جبتكم هاد بقعة ارضية مساحة 100 المترو. هذه 100 متر مولاها واقف على البيع ديالها خوتي، الثمن ديالها 12 ملايين، فيها المفاهمه. وصل الضوء الماء. الارض كتواجد منطقة بوكدور طنجه، عندها واجهه وحده، الزنقة د 4 متر. ها الزنقة د 4 متر اخوتي العزاز. الماء وصل حتى لهنايا، ها الماء مدفون في هاد القادوس هذا، في هاد الاتجاه هذا، يعني الماء وصل حتى لهنايا الا بغيتي تشرك الماء. المهم الارضية هذه كتحد مع هاد الدار اخوتي، كتجي في حالها هايده، عندها واجهه وحده، الزنقة د 4. كتشوف الاتجاه ديالي فين واقف انا، ها انا كطيح 1200 درهم للمترو، يعني 100 مترو 12 ملايين، فيها شي بركة المفاهمه. الا بغا شي واحد مرحبا خوتي العزاز. هذه الزنقة ديال 4 مترو، ها الزنقة د 4، هذه منطقة بوكدور. خليكم معايا، هذه هي بوكدور اخوتي العزاز كما كتشوفوا معايا. ها الارض فين هي من زاوية اخرى، هي هذه 100 المترو اللي كنتكلموا عليها. كتحد هيدا، كتجي مع هاد بونطار، كتجي في حالها هيدا، ها واجهه وحده، كتشوف قبلت هاد الدار هادي، ها كتشوف هايده، هادي الزنقة د 4 مترو ما جا في حالها هايده. ها الماء وصل، فكاين هذاك الموتور حتى لهاد الدار وصل الماء، والضو باقي لا غير واحد poteau، غير واحد الصاريه من هاد المنطقة، من هاد البلاصة هادي. يعني اللي جاو يشركوا لك الضو، يعني كيركبوا غير واحد الصاري د الخشب تما وصافي، والضو كيوصل لهنايا. الا بغى شي واحد يشريها ينزل الفليسات ديالو فيها خوتي، يخبع فلوسو فيها، مرحبا. 100 مترو 12 ملايين، مولاها واقف على البيع ديالها محتاج. اذا كان شي واحد عنده الغرض مرحبا، نعملو موعد تجي تشوفها وما يكون غير الخير ان شاء الله. هاي الارضية هادي 100 مترو، كتشوف واجهه هايده، ديك الزنقة د 4 متر. هادشي اللي كاين اخوتي العزاز، الله يسهل على كل واحد، والله يرزق كل واحد السكنة ديالو كل ما كيتمنى. ها الزنقة د 4 المترو، الحومه ها هي فين هي، ها الحومه فين هي كما كتشوفوا معاه. ها الماء وصل الدار هذه مدخله الماء، شي وصل الماء. ها الزنقة ديال اخوتي، ها الزنقة ديالها، ها الزنقة ديالها فين هي، ها قطعه فين هي. ها خليكم الرقم ديال الهاتف، اللي عجباتو يتصل بيا، نعملو موعد تجي تشوفوهم، يكون غير الخير ان شاء الله. ها الارض فين هي بالضبط، منطقة بوكدور، جات قريبا دار زهيرو، وجات قريبا عين داليه كبيرة. دابا عين داليه كبيرة بقات في هاد الاتجاه هذا، دار زهيرو بقات في هاد الاتجاه هذا، هادي بوكدور. من هنا كتخرج بحالك على شراقه على طريق الرباط، وإلا مشيتي من هاد الاتجاه هذا كتخرج بحالك على كوارت، عين داليه الصغيرة كوارت، عين داليه الكبيرة كوارت. ما نطولش عليكم فيديو، السلام عليكم.